السلام عليكم. جيت اليوم نحكي لكم واحد القصة ديال واحد البنيته ظريفة، عاودت لي واحد القصة اللي ضرتني في خاطري، ديال الانسان اللي كدير فيه الخير وهو كيرد لك bon زوين. كتقول: حنا واحد الناس ما عندناش وما خصناش. الاب ديالي ميسور الحال، معروف تبارك الله في المدينة اللي ساكنين فيها، عنده الخير ديالو، عنده الملك ديالو، عندنا الفيلا ديالنا الحمد لله، كبرنا في الفشوش. اش غيوقع؟ اختي كانت كتقرا معاهم واحد الدري ذكي بزاف وكيقرا مزيان، ومرة مرة كيجي عندنا للدار كيتعاون مع اختي، كيقراو بجوج، كيراجعوا بجوج، كيخرج معاها التمارين، تبارك الله ذكي، وتيقول بلا طير وانا نطير. المهم السيد جا عندنا ودخل دارنا وزل الحالة، شافنا كيفاش دايرين، شاف العيشة ديالنا مزيانه. واحد النهار وهو يقطع الدراسة شي سيمانه ما بقاش كيجي للمدرسة. اختي بقات تشطنات كتقول اويلي مال هاد السيد ما بقاش كيجي غبر. عيطات لي في التليفون، علاش ما بقيتيش كتجي للمدرسة؟ جاوبها قال ليها بغيتي تعرفي كيفاش؟ اجي عندي تشوفي. الباندي الشلهبي عرف فين غيبغي يوصل. مشات لعندهم لقاتهم ساكنين في الديور ديال الصفيح، ما في حالهمش، ناس دراوش، حنا راه كلنا دراوش تحت الله. المهم السيدة تألمات وبقى فيها الحال، قال لها شوفي دابا، شوفي الحالة كي دايرة، ودابا راني خرجت من الخدم وبا ميت وما كاينش اللي يعاون ماما. بقات هي كتألم كتقول لا ويلي استغفر الله، ما يمكنش، انت تلميذ مجتهد خصك تكمل القراية ديالك، ما يمكنش هادشي. بكات معاه وطيحات معاه الدموع وبقاها فيها وتخليها في المخ ديالها وتعاطفات معاه ومع امو. هو واحد الباندي وعارف من عيناته كان كثيف وعارف فين بغا يمشي وداير بلانو وحاسب حسابو. اختي مشات عند با كتجري كتبكي وطيح 10 من العين، قالت لي شوف بابا ما بقيتش غنكمل القراية. قال لها ياك لاباس، واش خاصك كسوه؟ قالت لي لا. خاصك ادوات؟ لا. الاستاذ قال لك شي حاجة؟ لا. واش المشكل ديالك؟ لا بابا كلشي مزيان معايا، غير الصديق ديالي اللي كان كيجي عندنا للدار وكيحفظ معايا وداك الشيء راه خرج من المدرسة، صافي حتى انا قررت نخرج من المدرسة. ماشي انا لابسه واكله وشاربه ولابسه الحاجات الزوينين وهو مسكين ما يكملش قرايه. كلشي يا بابا فين عايش؟ عايش عاد في القصدير وكيقطر عليهم وخوتو مكرفسين، ودابا خرج من المدرسة ومشى يخدم وبقى فيا بزاف. لا بابا صافي طاحت ولقيناها. علاش بنتي كتبكي؟ علاش محنة راسك؟ انا غنمشي عند هاد السيد وغادي نهنيك وغادي نلقى لكم الحل. بصح بابا والله الا بنتي انا شحال عندي من غزاله، عندي غير مريم وحده، خصنا نتهلي فيها، خصني نتهلا فيها وندير ليها عقلها، انت غير ركزي في قرايتك وما غيكون غير خاطرك. المهم هزها بابا في الطوموبيل ومشاو عند ديك السيدة لدارها. السلام عليكم، كي درتي يا لاله؟ وتقدا وما خلى ما دا ليها. هاد الوليد راه كان كيجي يحفظ مع بنتي ودابا مبقاش كيقرا. ايوا سيدي ما عندي ما نخبي عليك، انت كتشوف الحالة على قد الحالة سيدي، الحالة ضعيفة، وهاد الوليد هو اللي عندي وراه معاوني على الزمان، ودابا راه قال لك خرج من القراية، عييت فيها سيدي، سي تقرا سي تقرا، راك عارف انا كندير غير ménage عند العيالات، مرة نجيب شي بركة مرة ما نجيبش، الصحة عيانه والوليدات مازال صغار والراجل مات، انت كتشوفين عايشه. قال لها شوف لاله غتمشي لعندي معززه مكرمة، عندي واحد الدويره بالحق في الجرده فيها جوج بيوت وكوزينه وحمام، الا قبلتي تمشي تخدمي تعاوني مولات الدار وغديري الدار داركم، وهاد الوليدات راه ما يخصهم خير. ياك سيدي؟ لالا انا باغا نشري الاجر، باغا نشري اخرتي، شكون اللي عارف شكون باقي لي في الدنيا. ملي بنتي كتبكي على ولدك هي تبكي من عين وانا نبكي من جوج، ما يكون غير خاطرك لالا. ايوا فرحات السيدة وهزات وليداتها وجات جلسات في ديك الدويره، والولد ولا ولدنا تيتينيني معانا، عارف اسرارنا، البيب وكياكل لينا الدماغ، بغاو صخرة يمشي يجيبها لينا، بغاو بوطه ها هو مشى عمرها، تخسرات شي حاجة في الدار هو كيصاوبها لينا، دار بلاصتو وحفر بلاصتو في قلبنا وفي قلبها. ولات السيدة غير كتحل عينيها كتعيط ليه بسميتو وما تنعسش غير الا ما شافتو، الا ما شافتوش ما يديهاش للنعاس. وانا بقيت غير كنشوف كنقول ليها واختي اش كديري اختي، غير بشوية ها وليتي مالكي وليتي هكا؟ تتقول ويلي ما كلاش شتا عليه، ما لابسش جاكيطه، بابا شري ليه جاكيطه. السيد ولا ولد الدار، حنا غير جوج بنات، جا هو ولا ولد الدار، ولا يلبس معانا ولا ياكل معانا ولا يجلس معانا ويتغطى غطانا ويهضر هضرتنا ولا يعرف ناسنا، يجلس مجمعنا وحنا فرحانين به. ودايرين هو كلشي في الدار. خصتي تعلقات به، السيد ولا كياكل لبا دماغو وخدام تيصرف عليه وعلى مو، ما مخليه مخصوص من حتى حاجة، وهو كيعرف شنو باغي، راسم المسار الصحيح لحياته وعرف شنو غادي يدير باش يلوي لبا دراعو. كيمهد ليها وكيبين ليها الحب. صافي تعاقدوا بانه هي ليه وهو ليها. كتردوا اختي وتتبقى تقول سعداتي بفلان وسعداتي بسيدي فلان، شوفوا هذاك راه راجلي ما تهضروش معاه، حطوا لي غير الحاجة الزينة، هذاك راه هو اللي غيكون راجلي وبات ولادي، عندك شي واحد يقلقو ولا يخسر لي الخاطر. السيد ولا كي profiter فينا، كياكل ويشرب على ظهرنا وكيقرا مع راساتو. السيد بقى كيقرا حتى شد الباك، ومن بعد شد la licence ديالو، ومن بعد زاد كمل القراية ديالو وشد واحد الدبلوم صحيح. اشنو غيدير ما يدير، بقى مع با. عافاك عمي ما شوف ليا شي خدمة، بالحق عمي تكون في البلاصة فلان الفلانية، ياك ولدي صافي غير هادشي. اختي حتى هي عافاك بابا ما شوف لي دير لي خاطرو، صافي غير هادشي اللي بغيتو، واخا سيدي. اختي ما بقاتش كتقرا، تخادلت على القراية، صافي فولا في راسها غير الزواج ومولاي السلطان، ما بقاش كتمشي للقرايه. كملات الباك صافي حبسات، نسات قرايتها، نسات الدبلومات ديالها، حادية غير سيدي فلان لا يغضب لينا، غير واش تغطى لينا، واش بقى لينا على خاطرو. السيدة ما هياش في هذا العالم، نارو ما طال وهي حادية غير عويناتو واش فرحان ولا غضبان. قضى غرضو ومشى خدم خدمتو، خدم في الخدمة اللي كان باغي، جمع شي بركة ديال الفلوس. جا عاوتاني عند بابا كيتبوحط عليه، قال له اعمي انا ما كرهت الصراحة، انا ما كرهت الصراحة، الناس كيقولوا لينا راكم نتوما عايشين عند دوك الناس راهم داروا فيكم الخير، ما كرهتش ندير شي appartement وعندي هذا النصيب وراني مازال ما كملتش ليا الفلوس، صافي هادشي اللي عندي عمي. مالك وليدي شنو بغيتي، انت راك ولدي. مشى السيد عطاه وكمل ليه الفلوس ديال l'appartement، مشى شرا appartement، هز مو وهز خواتاتو ومشى سكرو في ديك l'appartement. وبدات الرجل كتنقص وبدات العين كطيح، والسيدة ملي كتعيط ليه دايما تيقول لها انا مشغول، وكتبقى تبكي عليه بالليل وبالنهار، عافاك مالك ما بقيتيش كتسول فيا، والله ما بقيت كنحك راسي. زاد شرا طوموبيل ولا كيتعنقر وكيلبس غير ماركات، زاد المستوى ديالو في الخدمة طلع، وزاد المنصب ديالو طلع وتعرف. ودائما باش يوصل لهذا الشيء كيستغل النفوذ ديال بابا باش يكبر في الخدمة ديالو وباش ديما الفلوس ديالو تكون موجودة. واختي كيخليها مسكينه كتبكي بالليل وبالنهار وكيطفي على التليفون، ما كتعرف عليه حتى حاجة. واحد جوج حتى كنلقاها طارت ومشات عنده للدار، فين مشيتي؟ مشيت نسول فيه. كتمشي دائما عنده، ملي كتمشي عنده كتقول لها مو غير سكتي يا بنيتي راه ما بقاش يحك راسو من الخدمة، عرفتي راه حالته حاله، كيجي بالليل كيتلاح كينعس يلاه شي شوية كينوض الصباح كيخرج في الظلمة، وليدي حبيبي بغيت ليه الستر. واحد النهار السيدة قالت له شوف راه خصنا نهضروا، ومشات جلسات معاه في واحد القهوة، قالت له شوف فلان حنا موعدين على الزواج ودابا صافي الامور ديالنا راه كلها ميسرة وتبارك الله، راك خدمتي وبابا راه كيعاونك ما خاصك حتى حاجة، انت درتي appartement درتي السيارة خدام امورك مزيانه، وحنا راه كنبغيو بعضياتنا، وانا شوف راه كنبغيك لواحد الدرجة ما نقدرش ما نشوفكش حياتي، انت راه الدم اللي كتجري ليا في عروقي راني كنحماق عليك، واش انا غادي نكمل حياتي بلا بيك؟ كيفاش غتجيني؟ عرفتي راه غتولي عليا الدنيا ظلمه، راه طفيتي عليا التليفون راه بحال كتقتلني، انت كتشوف حتى قرايتي ما كملتهاش، تلفت عليها. جلس وتركن السيد وقاد الجلسة وشافها مزيان وقال شوفي سمعي اش غادي نقول لك، شفتي انا واحد ولد الحرام، شفتي انا ما نسواش، شفتي انا واحد قليل الاصل ذو المستوى وما صلحش ليك، حيت هادشي غتقولي مورايا انا قلت في راسي دابا راني ما صلحش ليك، وزيدون انا خصني نشوف شي وحده اللي تكون من الطبقة ديالي ومن المستوى ديالي، وزيدون انا وبنت خالتي معاهدين ملي كنا باقي صغار، ودابا راني ما صلحش ليك وما غاديش ناخذك، ما انتي خبزي ما انتي دوازي، سيري الله يسهل عليك. اييه ما نكرش درتو فينا الاجر درتو فينا الخير، بغيتو الحسنة الله يتقبل. وهي تشوف في واحد الشوفه سهات وبقات كتشوف في واحد شوية تقول لي بقات كتضحك، واش كتضحك معايا ولا كتكلم بالصح؟ لا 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 ما يمكنش هادشي كتقول، واش هذا انت؟ واش هذا اللي ضحيت بقرايتي وحياتي من اجلك؟ واش انا اللي سمحت في مدرستي على ودك؟ واش انا اللي نسيت كتوبتي ونسيت حفاظتي وكنت تبارك الله انسانه متفوقه وخليت راسي وسمحت في الدراسة وكلشي على قبلك؟ دائما كنسهر، دائما سميتك في فمي، كنفيق الصباح بيك وكنعس بيك، نهار وما طال وانا كنذكرك على فمي، نهار الزينة ليك، الكادوات المخيره ليك، الماكلة الزينة تجي ليك، هذا هو الجزاء ديالي، نكرتيني وما عندك ما دير بيا. شنو غادي ندير؟ حشومه عليك، عافاك عافاك. عيات ما ترغب فيه اختي وعيات ما تحزر. جات مسكينه اختي للدار، دقات جوج دقات في الباب وعيطات بسميتي ووقفات وبدات كتغوت ودخلت واحد الهستيريا وقالت لي شوفي مشيت عنده قال لي ولد الحرام انا راه ما صلحش ليك، راه لاحني ورفضني وقال لي راه غادي ياخذ بنت خالته، اويلي فين غنعطي الراس. بقات كتغوت ما نقدرش نعيش بلا بيه، ما نقدرش نعيش بلا بيه. بقات مسكينه كتغوت ودخلت واحد الهستيريا خايبة، بقات كتصيح ما نقدرش نعيش بلا بيه، ما نقدرش نعيش بلا بيه. حتى طاحت، جيت نهزها لقيت رجلين مشاو، اختي مشاو ليها رجيلتها، ما بقاش قاده توقف بهم، بحال الا تقل كامل طاح ليها على رجليها وزحفات من رجليها. وبدينا كنديوها للطبا والدكاتره، ما خلينا سكانيرات، ما خلينا حتى حاجة. الى يومنا هذا اختي مازال كتعالج عند طبيب نفساني. ديك الفرحة اللي كانت حاسه بها وديك الفرحة اللي كانت باغا توصل ليها طفات، عينيها ما بقاتش، غابت اختي وغابت مع الفرحة، غابت مع السعادة، كل حاجة زوينة داتها معاها. مع واحد تقنا فيه ودخلناه لدارنا، درناه حاجة وشان ودرناه ولد الدار وغدرنا وصار خير كل اللي درنا فيه، وتنكر ليه ومشى وبدل الجلد ديالو وما عقلش عليها وما عقلش علينا، خلاها كتعاني وخلاها كتألم. ودابا دائما راه مازال كدير الحصص عند الطبيب النفساني وما كاينش شي تحسن، كتبقى تشوف وتطلع واحد التنهيده ما نعرف واش كتسترجع دوك الذكريات اللي دوزات معاه، داكشي زوين اللي دوزات معاه، وكتفكر الخايب اللي دار فيها. هذه يا اختي اللي كان قلبها سميح، وملي كانت كتبغيه من قلبها، وضحات على الانسان اللي بغات بالدنيا كاملة على ودو. هذه هي القصة ديال اختي، وبغيتكم تاخذوا منها العبرة. بغيتكم البنات ملي تلقاو شي واحد كتكونوا كتبغيوه ما تنساوش راسكم، بنيو مستقبلكم.